الندم. محمود ابو دروزي، زمان عنك. زمان عنك. شو اخبارك يا حبيبي؟ زلمة؟ ولك وينك يا زلمة؟ انا اللي ويني؟ انت اللي مقضيها بالعقبه. وهو واحد صاحبنا جاب شقه بايلا، مكيفين عنده، قاعدين عنده. والله هلا جيت. ولا يا عمي احنا جماعة بشي. انتوا دائما هون؟ اول مرة بشوفك. يا زلمة دائما باجي هون. والله. يا زلمة انا باجي والله اول مرة. مسبح هذا. والله انا باجي بنبسط. طب شو يلا تنزل؟ انت مش نازل؟ نفسي الدنيا نار، نفسي انط راس. طب يلا هلا بتنط، شو بس شكلك متحمم. عملت show، بعرفك نظايفي، عملت show قبل ما تنزل. والله يا ريت، ما لحقتش، هلا جيت. ما عملت show؟ هي جيتي، هي شكله حدا مازح معك مطرطشك في المي، تطلع شكلك. بيعملوها. لا لا والله بقول لك هلا هلا داخل ولا شفتك. عرفت؟ انت هلا هي جايتك؟ هلا جيتي. هي جايتك من برا؟ والله بس مبلول ليش؟ لا نار الدنيا يا زلمة، بنشرت وقاعد بغير بنشر، فشوي عرقت، عرفت؟ عرقان على الخفيف، بس هلا ما بدنا نغط، بدنا ولا ليش جاي؟ بدي اغط، بدي افرفش. انبسطت بشوفتك. اشتقنا لك. ما بننزل هلا بننبسط. يلا حبيبي. قرفتني يا زلمة، عرقان يا زلمة. هلا يوسف حبيبي، كيفك؟ حبيبي شو اخبارك حبيبي؟ شو من وين جايب طينة البحر الميت؟ لا يا زلمة هاي مش طين. روح روح من هون، روح من هون، روح من هون، روح من هون. شو القرف هذا؟